السلام عليكم شباب، شكو معكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم احمد. اليوم راح اشرح لكم طريقة انه شلون تقدر تفتح ال iOS 9، 9.1.2، ما عندنا فرق، المهم انه ال iOS 9. الطريقة عن ال Siri، تسأل Siri: "Siri، what time is it؟" okay، ندوس على ايقونة الساعة، الزائد، هنا نكتب اي شيء يعجبك ما تكتب. okay، نعطيه تم، select all. اخر شيء عندنا ايقونة ال share، مثل ما تشوفوها طلعت لنا هذه ال share. نسوي له، نختار ايقونة ال message، share عن طريق ال message. okay، هنا بال message نكتب يعني اي شيء يعجبك مثلا، نعطيه okay جوا. هسه ندوس عليها مرتين، نسوي له create new contact. من ال create new add photo نختار choose photo. من choose photo راح تختار، تقدر تفتح الصور. هسه انفتحت عندك كل الصور، تقدر تفتحها بحرية تامة مثل ما تشوف. هسه عندك ال iPhone تقدر تستخدمه كما هو بدون اي شيء، بدون اي passcode. تقدر تطلع على الصور، قلنا تقدر تستخدم الجهاز كما هو على السفاري مثلا، اي شيء تقدر تفتح فيه. ولا تنسونا بال like والاشتراك، ان شاء الله نفيدكم بالفيديوهات الجاية. مع السلامة.